طول ما الاهلي بيتعادل احنا مش هنكسب. ليه؟ هي كده، ما ينفعش الاهلي يتعادل والزمالك يكسب. هو ايه ما معروفه. انا من الساعه 2 الظهر والله العظيم في الاستاد. والله رحت الاستاد يا حاج؟ لسه جاي من الساعه 2 وقلعت هدومي. فين يا ابني؟ وريني ايه ده؟ ايه ده يا حاج اللي انت جايبه ده؟ فين هدومي يا ابني؟ وريني الهدوم يا عم هات بتاعتك. يابا، هات يابا. ده ايه؟ اوعى ايدك كده، نزل اليافطه. لو عايز فن وايه؟ لو عايز فن وهندسه زمالك فاتح على المدرسه. ده انت زملكاوي قوي يا حاج. متعصب بقالي 60 سنه زملكاوي. اتفضل يا بيه. الله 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 الله، انت مكبر الموضوع قوي. هات يا ابني. هات، انت معاك حاجه تاني؟ انا لبست جلابيه اتكسفت. ليه؟ كسفت اجيب الهدوم بتاعت الزمالك دي. احنا عندنا احسن لعيبه في مصر الحمد لله. بس طول ما الاهلي بالمستوى ده احنا نبقى اقل شويه. الاهلي بيتعادل احنا الزمالك يقع. لازم. ليه بقى؟ هو كده الحكام عايزه كده. يعني لازم بقى افهمها لك ازاي بس. ليه الحكام عايزه ايه اللي حصل النهارده؟ الحكام ضد الزمالك. الحكم حطمنا. الحكم مش حلو. وبعدين مش هو ده بس، ده كذا واحد، ده كذا حكم لو عديت لك الله اكبر يعني. بس بقول لك الاهلي كده. ليه؟ هو كده. يا بخت جمهور الاهلي بالاهلي. ليه يا حاج؟ مش هيعرف يزعل ولا يحزن.